اول فيديو لالي انا مشارك فيه على القناة، حبيت صوره مع صديق سعودي تعرفت عليه بالمباريات اللي بنلعبها سوا، هو مركزه مهاجم. وشباب صدقا ابو حميد والله العظيم من افضل المهاجمين اللي لعبت معهم حبيبي بالتحركات، وما شاء الله عندك حس تهديفي. الله يعزك. والله حس تهديفي فظيع حبيبي. وحكينا له يجي يصور معنا ولبى الدعوة. وهلا بس شو نتشرف، تحديات حتكون نار بارضيه الملعب. يلا يلا قول يا رب، ما فيها مزح ان شاء الله. يلا شباب، والتحدي الاول اللي حيكون عبارة عن 3 control، استلام مع pass، واللي بيعمل اجمل control مع pass فيهم هو اللي بياخذ نقطة التحدي كله. وفي حال ما كنتوا عاملين follow، قطعنا نص المشوار لل 100,000، وان شاء الله قريبا بتوصلونا لل 100,000 مشترك. وما تنسوا تصلوا على رسول الله وتعملوا اشتراك بالقناة، وانا لكم من الشاكرين. التحدي الاول، خلينا نبلش. بسم الله. جاهز؟ يا سلام. يا سلام عليك. يا سلام. والتحدي الاول يا شباب، النقطة خلصت بتصويت من الشباب للاخ محمد، بما انه عمل 2 control بصدره اجمل من الاجر. اول نقطة راحت للاخ محمد، وخلينا نشوف التحدي الثاني شباب. والتحدي الثاني رح يكون رفعة control ودغري شوط على الجول، وكل هدف بنقطة، وكل واحد عنده 5 تسديدات. خلينا نشوف هلا مين رح ياخذ هالنقطة. يا ساتر! يا سلام عليك يا حارس! اوه يلا الأخيرة، الأخيرة. يا سلام عليك، ما شاء الله ما شاء الله. أنا يا ساتر، والله قالها قالها يعرفك. okay. يا ويلك. 2 1 بوحدة. يا 2 باقي صح؟ 2 شباب، يا بنتعادل نسجل نتعادل، يا النقطة الثانية بتروح لمحمد. أحمد خلينا نشوف برا مع السلامة. ايوه. ياي يا خلص شباب، ما في داعي على نكمل. نياتكم ترزقون يعني. لو كفينا خلص 3-2 لإله، والنقطة الثانية كمان بتروح للأخ محمد. وشباب التحدي الثالث رح يكون هلا كل واحد حيشوط R2 بالقدم المفضل لإله، ولازم أنا شد حالي لأنه إذا راحت هيدي الجولة خلاص يا بربح آخر تحديين وبنصير 2-2، نلعب تحدي فاصل. إذا بياخذ هذا التحدي الأخ محمد بتكون راح التحدي لإله. يلا بسم الله خلينا نبلش. حاجة الله يلا go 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 go. أنا والله هالتحدي يا شباب لازم ركز فيه وجيب ال5، لأنه ما شاء الله محمد ما فيك تعطيه ولا أي فرصة. طايح حالك. الأعصاب متوترة الأعصاب. والله. طب هديها هديها هدي. ياي. هلا الحارس طلع على حظي، وحده من اصل 5، اداء كارثي. خلينا نشوف محمد شو حيعمل. اللهم شتته يا رب، يا رب شتته. يلا لازم يضيع. ايوه يلا راحت وحده. انتبهوا عم شوط من مسافة ابعد من اللي انا عم شوطها. ايوه وحش يا حورس يا وحش. لا لا لا. ايوه ايوه. يا بنتعادل هلا المشكلة يا بتروح النقطة لألي. انا اضحك عليك، انا كنت اضحك عليك المشكلة. يلا. ايوه. شباب وهي النقطة راحت لألي لحتى اقدر اخلص الفارق يصير 2-1. وللصراحة من أول ما جينا اليوم هو قال لي تحدي ال R2 أكثر شيء متحمس عليه. ولا واحدة zero. ولا واحدة اجت. وانتبهوا هذا درس الثقة الزايدة مش كويسة بالكورة. ايوه والله. وقبل التصوير كان عم يحمي يمكن شاط شي 10، جاب شي 6 7 7 أهداف. فهلا الحمد لله الدعاء اجى مطرحه. والتحدي الأخير رح يكون عن تسديد بقوة من مسافة تقريبا 25 متر، وهون خلينا نشوف القوة بأرض الملعب. الأخ محمد رح يبلش. شباب المسافة حتكون كلها من هون لهونيك، إذا بنقطع هذا الخط لهون وشطناها خلص كنسل، راحت برا. بدنا هدف ونتعادل وهدفين نفوز. عندنا 5 تسديدات، لازم نركز ونشغل كمان تركيز مع القوة. يلا بسم الله. يا ساتر عليكي، اخر تسديده حطيناها وسجلنا. شباب هلا تعادلنا، كل واحد هلا حيشوط 3 شوطات ب3 شوطات لنشوف مين حيفوز. لا لا لا. يا ويلك يا ويلك يا ويلك. يا ويلك يا ويلك يا ويلك يا ويلك. والتحدي الرابع يا شباب، اخذت النقطة أنا الحمد لله، تعادلنا 2-2. وهلا حيكون في تحدي فاصل وأخير شباب، وآخر تحدي رح يكون تحدي المتعة، تسديدات ولكن بطريقة مختلفة، pass ودغري مباشرة على ال pass، shoot curve power اللي بدك اياه. وانتبهوا شباب هذا التحدي صعب منه هين. يلا خلينا نشوف ومين اللي حيفوز. كل واحد عنده 5 تسديدات. اوف يا حارس، يا سلام عليك، يا سلام عليك يا حارس. يا ويلك. يا ساتر، هدف واحد بس بناخذ التحدي لنا. اخر تسديده العارضة. اوف اوف، انا عملت هيك هيك عملت. ايوه ايوه ايوه. وخلصنا مقاطعنا اليوم يا شباب ب5 تحديات، كان تصوير ممتع وانبسطنا مع الاخ محمد. حبيبي والله انا ويلا hard luck، استمتعت كثير مع اني خسران، انا ما احب الخسارة بس استمتعنا، والكاميرا لها رهبة. اي والله اي والله، انا والله للامانة كنت متوقع انه خلص انا قبل هو يفوز. قبل التصوير قايل لك انا، ايه لانه ما شاء الله اجري حلو ما شاء الله عليه. فخلص التحدي لنا الحمد لله، توفقنا بالتحدي. الحارس موجود هو والله، والحارس فصل علينا كورتوا ما شاء الله. اي والله والله الحارس حارس اسطورة والله. شباب اكيد المقاطع الجاية كمان الاخ محمد حيكون معنا ونتشرف، وان شاء الله بنشوفكم المقطع الجاي. اهم شيء لا تنسوا ال like وال follow يا شباب. يلا نراكم المقطع الجاي. السلام عليكم.